السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله يدخل علينا الشهر الغفران يا ربي، بلا فقيد ولا مفقود ان شاء الله باذن الله. الله يغفر فيه الذنوب، الله يسمح لنا، الله يتوب علينا يا ربي العالمين، الله يقبل علينا، الله يجاوز علينا. هادشي اللي نقول لكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو ديالنا نشطاني. واش وجدتو شي سلو شي شباكه ولا بركة عندي اللي وجدتي؟ قال لك الزرع معشي باللفت، راني وجدت ما وجدت والو راسي والله العظيم. داكشي قلنا المرض هاد الايامات هاد، الله يستر، ماشي كده عليكم، ماشي بقى ديما تشكاو. قلنا المرض والله العظيم ما صافي، الله يجعل البركة. شي حاجة بقات لي انا وليدات، الله يجعل شي بركة. ايوا نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا جليليبه كي جاتكم الجلابه ديالي، نبات العقيق. غنشارك معكم شكون نبت لي هاد الجلابه هادي، ها نتوما شوفوا. ايوا صافي، نتمنى المهم بغيتكم تصيفطوا لي في les commentaires ديال هذا الفيديو. هذا الفيديو صورته دابا، غنزلو دابا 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 ان شاء الله. بغيتكم تصيفطوا لي في الكومونتيرات شنو بغيتو نشارك معكم في رمضان، واش اللي وجدنا الفطور ديالنا ولا الروتينات ديالنا ولا غير السما كي دوزنا النهار ديالنا انا وبنياتي. ان شاء الله نشاركوه معكم. اللي بغيتو المتتبعين ديالي العزاز، انا معكم، يشرفوني اراء ديالكم والتفكيرات ديالكم وكل شيء. وشكرا اللي قالوا لي شكرا على رشاد الريحة، راه صيفط لكم الجواب ديالكم، صيفط لكم قليبات وال cadeau الهدية الصغيرة. شكرا لكم بزاف، عرفتكم ساليتوا الفيديو حتى الاخر. وبالنسبة اللي صيفطوا لي قالوا لي انتيا خدمتي وجمعتي فلوس وشريتي التليفون، واش التليفون كملتي بعد الفيديو؟ ما كملتيش الفيديو وما شفتيش شنو شريت ولا شنو شرا لي حسن. انا ما شريت شي حاجة، السي حسن اللي جاب لي داكشي اللي قسم الله فرحني به. شوف نوض، شوف مروان، فرحني به. راه بيضة الا جابها لك شي واحد عزيز راه تكون شي حاجة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. وعندي انايا بعدا، انا يجيب لي شي حاجة، شي واحد شي حاجة يعطيها لي بسيطة بسيطة بسيطة، كتكون عندي ما عرفت شنو، ما عرفت شحال، اقسم بالله كنفرح بها. ايوا المتتبعين ديالي العزاز الغاليين، بقى يا صفا نشوف واش شنو. ايوا المتتبعين ديالنا العزاز الكرام، نتمنى يدخل علينا هذا الشهر الغفران يا ربي بالصحة والسلامة. غدا ان شاء الله نبداو معكم la vidéo ديالنا اللي كان غدا الصيام ان شاء الله. راه غدا الصيام ياك صفا؟ راه غدا الصيام ان شاء الله. نشاركوا معكم الروتينات ديال رمضان ان شاء الله، الى كتاب الى طول لنا ربي العمر وبقينا حيين ان شاء الله باذن الله. قلت لكم شي جلابه، شوفوا كي جاتني هاد الجلابه هذه، واش جاني هاد اللون وتنبات، يا سلام تبارك الله ما شاء الله على اختي فاطمة اللي كنعطي لها ديما التحية تحية تحية العزيزة اختي فاطمة من الجنان البشرية حدايا في العرايش. هي اللي عطيت لها التحية في، هي اللي ديت لها الشباكه ديال اللوز، هي اللي عطيت لها تحية في سميتو، هي اللي عطاتني مسكه ديك الشريحة. والله العظيم اختي فاطمة الا داويتيني، اقسم بالله اختي فاطمة الا داويتيني بها، الله يعطيك الخير، الله يرزق لك قصر الجنة. ودابا غنديكم عند اختي فاطمة للدار، غتمشيو معايا عند اختي فاطمة للدار وغنشارك معاكم شنو عندها وشنو كتخرج من ايديها الذهب ذهب ذهب. وبغيتكم نشارك معاكم هذا الفيديو، وبغيتكم تشرفوني في قناتي وتفرجوا في هذا الفيديو هذا، وبغيتكم تشجعوني اختي فاطمة حتى هي اللي بغى شي حاجة يدوز عندها. وما تمشيو فين، يلا نمشيو عند اختي فاطمة للدار. دابا شوفوا جلابتي كي جاتكم، واش هادي ندوز بها العيد ولا ندوز بها رمضان ولا ناخذ جلابه رمضان العيد ولا شنو غندير لها؟ المهم هذه من الخدمة ديال اختي فاطمة، ها سامية مات عليها. دابا شريت الثوب، راه قالت لي جيبي لي الثوب ونخيط. والله الا واعرة مزيونه ياك. يلا بقاو معايا نمشيو عند اختي فاطمة. السلام عليكم حبنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال. واش لاله وجدتوا شي جلالب؟ واش درتوا شي جليلبات؟ اللي ما دارش جلابات العيد تنوض دير جلابات العيد ود رمضان. يا لاله شوفوا كي جاتكم جلابتي، واش اختي نستاهل ولا ما نستاهلش؟ شوفوا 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 الصلاة على النبي، شوفوا جليليبه جليليبه ما شاء الله. المتابعين غير عزاني نختلام ازول عرفت نتسلم سلامي عزان ايش لحالنا إن نختلام. نتمنى الفيديو ناعكم يكون عجبكم، نتمنى تزيد مثل قدام ان شاء الله. جيت اليوم عند واحد صاحبتي نشارك معكم جليلبات اللي كدير ما شاء الله ما شاء الله. والله القاسه مسكينه كتخيط داكشي، كنشوفو عندها في ستوريات كتحط وداكشي كتلوح ليا تصاور وسميتو. قلت لها راه غنجي نزيد نبين ليك هادشي ديالك، حيت عندك اصلا ما يبان عندك ما يشوفوا بحال المحتوى كيشرفنا، بحال هادشي كيفرحنا نبينوه. كنجي عندك نبين لك ديك الصنعة ديالك، وحتى علاش لا تادي ترزقي الله. عندها carte visite ديالها هي، سكرينيو عفاكم سكرينيو النمرة ها هي كتبان لهم الحسين، اي كتبان ها النمرة 06 9 لا 06 98 90 61 49. ها هي فاطمة الرنده. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا الصلاة على النبي، خدمة متقونه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عندها هادشي متقون ومتيول تبارك الله ما شاء الله. شوفوا القفيطين، شكون اللي كره هاد القفطان لاله تلبسيها نهار العيد؟ شوفوا شوفوا تبارك الله ما شاء الله. زعما اش غنقول لكم، شي حاجة متقونه والخدمة من القلب، ماشي زعما دربز وحاط ولا هكا. انا ما كيعجبنيش اصلا، ما غاديش نشارك معكم، كتعرفوني ما نشاركش معكم شي حاجة اللي مغشوشه. هذه كونوا اكيدين منها، شي حاجة اللي top top ديال ال top. شوف الصلاة على النبي ما شاء الله، شوفوا الخدمة كي دايرة. ها نتوما والله القسم عندها الخدمة. الصلاة على النبي، قلت لكم كتبارطاجي مسكينه في الواتساب وفي هذا، قلت لها والو اختي فاطمة، قلت لها هادشي ديالك على بينك في قناتي. ما كاش المتبعين ديالي العزاز الغاليين اللي بغات تخيط، كاينه في مدينة العرائش هاد السيدة هادي، كاين في جنان الباشا، غتعيطوا لها تواصلوا معاها ومرحبا بكم، 100,000 مرحبا. كدير الثمن مناسب. انا بعد الثمن صدماتني ملي قالت لي الثمن ديال هاد الجلابه هادي والثمن ديال هاد، والله العظيم شي الثمن كدير معكم فوق، زعما كاينه فوق هذا، ماشي غير الثمن مناسب، فوق مناسب. ايوا هو هذا، بغينا نشاركوه معكم وصافي. شوفوا الصاع النبي دابا، شوف كان عيد ولا مش راجل، شنو بغيت نقول لكم، كنستافدوا من الجلابه ونستافدوا من القفطان. شوفوا تبارك الله، ها هي ملي دابا تمشي عند العائلة ديالك ولا تخرجي ولا تمشي على شي حضور ولا هذا، كتحيدي الجلابه، كتجلسي كتحيدي الجلابه، كيبقى لك القفطان، كتستافدي بهم جوج بهم. ايوا وهذا غنزيد لكم اضافه واحدة اخرى، راه عنده الحزام ديال ولا لا اللي بغات تحزم، ها هو الصاع النبي ما شاء الله. شوفوا تبارك الله، القميص القميص والقميص والقفطان. وواحد اضافه، هادو راه ديال البيع بالنسبة اللي بغاهم مثلا هكا طالعين، راه ديال البيع، وجداتهم كتبيع فيهم دابا العواشر، كتبيع فيهم. اللي بغات تواصل معاها بالنسبة لمدينة العرائش والمدن هنا قرابين، تقدر تصيفط لكم. كتصيفطي اختي في مثلا، كتصيفطي اي مدينة، قالت لك غتصيفط لك اي مدينة. مرحبا بجميع المتبعين ديالي. ايوا ردوا عليا التعليق ديالكم كي جاتني الجلابه يا لاله، واش ناخذها نديها؟ واقيلا نديها، غنخليها عليك شختي، ما غنديها غنديها هادي. بعدا جات معايا المتبع، ردوا عليا، هاجموا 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 اختي فاطمة باش ندي لها الجلابه هادي. ايوا نتمنى دعم تتعاونوا معاها وتشجعوها. النمرة التليفون ديالها فاطمة الرنده، الرقم ديالها باين، الواتساب مكالمات، فين ما عيطتوا ليها ترحب بكم. والثمن كما قلت لكم مناسب، اللي بغات تفرح في هذه العواشر، اللي بغات تفرح في الصيفية الجاية ما شاء الله. ايوا شوفوا الصلاة على النبي، بغينا نحبسوا معكم la vidéo. عاد اختي فاطمة راه كتجبد علي عندنا، راه عندها ما تجبد والله العظيم، عندها ما تقول في هذا الشيء تبارك الله. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الجلابه، هذا قفطان ديالها، ها هو قميص ديالها ما شاء الله، الرنده واللوينات ما شاء الله، لا عجبوني اللوينات تبارك الله ما شاء الله، هادشي غزال غزال غزال. ها واحد القفطان حتى هو، شوفوا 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 الخدمة كي دايرة كي مسقونه. ها نتوما هادشي واعر واعر واعر، غير اللي ما بغاش تكسى والله العظيم، غير اللي ما بغاش تكسى في هاد العواشر. ما عطا الله في المغرب ديالنا الحمد لله والشكر لله، المعلمات ديال الراندا والمعلمات الصراحة اللي كيخدموا من القلب، والثمن مناسب كما قلت لكم. حتى هي السيدة درويشه وتشجعوها بحال هاد سميتو، خصنا نطلعوا الصناعة ديالنا راه بقيت كنخرج ندخل في الهضرة صافي. نطلعوا الصناعة ديالنا نبينوها علاش لا، ونشجعوا الناس مساكن دراوش باش يتعاونوا مع راسهم ويتعاونوا عاوتاني مع وليداتهم وما يضربوش تماره على الخاويه. وبقاو معنا في هاد الفيديو هادي تنكملوا معاكم.